انتوا شو تصيرون من بعض؟ احنا اصدقاء، انا وعلي. اصدقاء، زين. صار لكم كم سنة؟ تقريبا 12 سنه. حلو، مو شوي. اي، نفس الشيء، احنا مهنة واحده، نبيع ملابس ازياء يعني. صاحب الازياء رجاليه. ها، رجالي، ما تفيدون. لا. النسائيه. قطينة. لا والله ما قطكم، عادي، اطلب من اي حالي على العالم، بس اهم شيء ملابس حلوه. لا، اكيد حلوه، معروفين. منافسه انا وياه ترى، تشوفين انا وياه شيء. يعني انتم مو نفس المحل؟ لا، مو نفس المحل. محلاتنا شلون؟ معروفه، ازياء عباس ماندو وصديقي علي تركي، يعني معروفين، عندنا هواي شغلات ومعاميل ويعرفونا. حلو، الله يرزقكم. زين، شلون تتوالمون وانتم انت تريد تجيب بضاعة جديده؟ نسافر. سوية، بس لما ننزل بالسوق كلنا وحده. اي، صديقي صح، اموت عليه هذا، بس بالمصلحة خليه يعذرني. اقول لك، بالمحل هناك بتركيا مو نفوت، اني يفوت علي من يمه دنق، ليش؟ حتى ما يشوف موديلاتي. هو يقول افوت ادير وجهي حتى.